هي هيك أنا هون عم بتصور جنب بابا نويل. شايفين قديش حلو؟ Wow. Hello. هاي هون في تزيينات كتير حلوة. هون في مكان تزلج. هاي سجار قدام البلدية، كتير عن جد حلو. هون مكان تزلج. رح صوركم هيك شوي أجواء يعني هيك المطاعم البرا. شايفين قديش حلو؟ عن جد حلو روعة. هاي رح أقلب الكاميرا. شايفين قديش حلو؟